عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا تاسع؟ طبعا يا مس درسنا اليوم اللي هو الدرس السادس عشر بعنوان اهتمام الإسلام بالبيئة، لكن هذا الدرس يا مس مر معكم وبمر معكم في صفوف أخرى، ومر معكم في مادة الاجتماعيات، ومر معكم في مادة التربية الإسلامية، في مادة التربية الإسلامية للصف الرابع. مشان هيك يا مس هذا الدرس أنا ما بدي إياه، ما رح ناخده لأنه مر معكم، فمشان هيك مش مطلوب منا. فرح ننتقل للدرس اللي بعده اللي هو الدرس السابع عشر اللي هو بعنوان سورة الحجرات. طبعا رح ناخذ سورة الحجرات الآيات من آية 11 لآية 13. رح نقرأ هذه الآيات، رح نشرحها ونشوف ما هي أهم القيم التي تناولتها هذه الآيات، وما هي أهم القيم اللي تعلمناها من هذه الآيات. طبعا الآيات يا مس مطلوب منا حفظها، تمام؟ مطلوب حفظ الآيات غيبا. نستمع للآيات. عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. طيب يا تاسع، بعد سمعنا للآيات يا مس رح نيجي نشرح هذه الآيات. طبعا إحنا قبل هيك أخذنا الآيات من سورة الحجرات من آية 1 إلى 10 وشرحنا إيش معاني الآيات السابقة. اليوم الآيات موضوعها المحافظة على حرمات المسلمين. يعني هذه الآيات يا مس من آية 11 لآية 13 جاءت لتؤكد على العلاقة التي تقوم أو يقوم عليها أفراد المجتمع. إيش هي العلاقة؟ شو طبيعة العلاقة التي تقوم عليها بين أفراد المجتمع؟ وبينت أن العلاقة بين أفراد المجتمع يجب أن تكون قائمة على أساس أخوة، محبة، تعاون، تراحم. فلذلك يجب على الإنسان ما بيسخر من أخوه، ما بيستهزئه، ما بيناديه بألقاب لا يحبها، ما بيظن فيه ظنا سيئا. فهذه الآيات جاءت لتبين وتؤكد على الأمور التي تحافظ على حرمة أعراض الناس وحفظ كرامتهم. إيش هي هاي الأمور؟ رح نقرأ الآيات ونشوف كل آية إيش الموضوع أو ما هو الأمر اللي تناولته الآية. نبدأ بالآية رقم 11. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تتنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. هلأ الآية جاءت يا مس حوت مجموعة من الأمور التي حرمها الإسلام. ليش حرمها الإسلام؟ لأنه القيام بهذه الأفعال يؤدي إلى إهانة كرامة الإنسان، يؤدي إلى إيذاء الآخرين، يؤدي إلى نشر العداوة والبغضاء بينهم. إيش هم هاي الأمور؟ في قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا ولا عسى أن يكون خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن، اللي هو تحريم السخرية من الناس. فجاء الإسلام وجاءت هذه الآيات تؤكد على حرمة أن يسخر الإنسان المسلم من أخيه، سواء كان رجل من رجل أو رجل من امرأة أو امرأة من امرأة. فجاء تحريم الاستهزاء والسخرية سواء كان بالأقوال أو بالأفعال. ليش؟ لأنه حكينا أن السخرية فيها إهانة لكرامة الإنسان، أيضا لما فيه من فتنة وعداوة بين الناس. والأصل يا مس، الأصل أن يكون العلاقة بين الناس قائمة على إيه؟
قائمة على المودة والمحبة والتراحم. فهذه الآية جاءت تحرم السخرية من الآخرين بغض النظر عن دينهم، عن لونهم، عن شكلهم. فهذا الأمر حرام لأنه يؤدي إلى الفتنة والعداوة بين الناس، وأيضا فيه إهانة لكرامة الإنسان. طب ما هو الأمر الثاني الذي ذكرته الآية؟ ولا تلمزوا أنفسكم، ولا تلمزوا أنفسكم، اللي هو تحريم اللمز. جاءت تتحدث عن تحريم اللمز. طب ما هو اللمز؟ اللمز يامس أن تعيب على بعضنا البعض عن طريق كلام مش مفهوم، عن طريق إشارات بيستخدمها الأشخاص حتى أنهم يعيبوا على بعض، وهذا الأمر أيضا حرمه الإسلام. طبعا لماذا حرمه؟ زي ما حكيت لك، لأن فيه إساءة للآخرين، أيضا فيه تقليل من شأنهم وإفساد للعلاقات. والله عز وجل توعد كل من يقوم بهذا الفعل بالعذاب الأليم. ويل لكل همزة لمزة، ويل. فالله عز وجل توعد بالويل لمن يقوم بهذا الفعل للدلالة على العاقبة السيئة التي تترتب على هذا الفعل وسوء هذا الفعل. الأمر الآخر التي جاءت الآيات تحرمه اللي هي التنابز بالألقاب، وقوله تعالى ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. جاءت هذه الآية أيضا تحرم أنه الإنسان ينادي أخوه بلقب أو باسم هذا اللقب يكرهه، لأنه فيه إحراج له بين الناس، وأيضا فيه إيذاء. والنبي صلى الله عليه وسلم قام بتغيير كل هذه الألقاب والأسماء التي من شأنها إنها توقع الإنسان في الحرج وتؤدي إلى إيذائه مراعاة لحفظ كرامته، وأيضا حتى أنه تبقى المودة والمحبة موجودة بين الآخرين. طبعا هذه الآية ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان لها سبب نزول. سبب نزولها أنه جاء وفد من بني سلمة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. هلأ هذا الوفد كان كل منهم يعني للرجل الواحد اسمان أو ثلاثة، وكان إذا نودي أو دعي بأحد منها إيش صار فيه؟ كره هذه الأسماء. فنزلت هذه الآية لتبين تحريم اللي هو استخدام الألقاب في التعامل مع الآخرين، لأنه فيها إيذاء لهم وإحراج لهم. وأيضا يا بينت الآية أنه الإنسان الذي يرتكب هذا الأمر يجب عليه أن يتوب إلى الله عز وجل، ومن لم يتوب فقد ظلم نفسه، لأنه وقع في أمر عظيم وكبير عند الله عز وجل. وحتى لشناعة هذا الفعل جاءت بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، يعني إنه الإنسان بعد الإيمان وبعد أن علم إنه هذا الأمر محرم ولا يجوز، فإنه هذا الشيء وظلم للإنسان إنه يقوم بهذا الفعل، وإنما يجب عليه أن يتوب إلى الله تعالى من هذا الفعل. برضو الآيات اللي بعدها جاءت يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، اللي هو تحريم الظن السيء. ولا تجسسوا، تحريم التجسس. ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. إذا جاءت تحرم الظن السيء، تحريم التجسس، تحريم الغيبة. وطبعا إحنا إيش يعني الظن السيء؟ يعني إنه أنا يامس أضع أو إنه أحمل الكلام وأفعال الشخص المقابل على غير المقصد اللي قصده، بصير أول وألف إنه أنا حسب ما أنا ما بدي. وهذا شيء حرمه الإسلام، لأنه فيه تعريض إنه أنا بعرض كرامة الإنسان وبحين كرامته من غير دليل. أيضا قد يؤدي إلى إنه أنا أطلق أحكام ظالمة على هذا الشخص من غير دليل. وإحنا حكينا أن الأصل براءة الإنسان من أي تهمة، الإنسان بريء، الأصل البراءة من أي تهم. لكن إنه أنا أصير أول هذا الحكي فهذا أمر محرم، وهذا فيه اتباع للظن. والنبي صلى الله عليه وسلم بين أن اتباع الظن هو أكذب الحديث، إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. الأمر اللي بعديه اللي حرمت الآيات اللي هي التجسس. إيش هو التجسس؟ إنه الإنسان يتبع عورات الآخرين حتى يعلم ما خفي عنه من أمور، وهاي الأمور أيضا هذا الأمر محرم. ليش؟ لأنه الإنسان ليس له إلا بالظاهر. طب أنا ليش بدي أتبع أمور خفية؟ بدي أفضح الناس، أفضح أسرار الناس، هذا أمر محرم. فالإنسان ليس له إلا بالظاهر. بواطن الأمور الأسرار علمها عند الله عز وجل، وهو الذي يحاسب الناس عليها. طبعا تتبع أسرار الناس، فضح أسرار الناس يؤدي إلى نشر البغض والكراهية، يؤدي إلى إحراج الناس، إهانة الناس. لذلك حكينا الإسلام جاء بتحريمها. وبين الرسول صلى الله عليه وسلم أنه من استمع إلى حديث قوم وهم له كارهون صب في أذنيه
آنكوا، يعني الرصاص المذاب يوم القيامة. متخيلين شو جزاء من يتجسس على الآخرين؟ تخيلوا رصاص مذاب مغلي يوضع في أذن هذا الشخص، وهذا لشناعة الفعل ولآثار السيئة المترتبة على هذا الفعل. بعد ذلك يا مس جاءت الآيات: يا أيها الذين آمنوا لا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. جاءت لتحرم الغيبة. الغيبة اللي هي إيه؟ أن أذكر عيوب الآخرين أو أشياء يكرهها الآخرين أمام الناس. وإحنا هذا الأمر محرم، لأنه بنعرف أن الإسلام أمرنا بستر عورات الناس، بأن لا نفضح الناس. وبين الإسلام شناعة هذا الفعل. كيف صور لنا إياه بشناعته؟ إنه أنا من عندما أغتاب غيري أو صاحبي أو أخاي فكأنه هذا صاحبي ميت وأنا آكل بلحمه. تخيلوا، لأنه إيش؟ هذا الغائب لا يستطيع أن يدافع عن نفسه كالميت. لذلك الإسلام حرم هذا الفعل لشناعته ولأنه يؤدي إلى انعدام الثقة والمحبة بين الناس. وبينت أيضا الآية أنه الإنسان يجب عليه أن يتوب إلى الله عز وجل. إذن هذه الآيات جاءت تبين مجموعة من الأعمال المحرمة، لأنه إذا فعلها الإنسان ستؤدي إلى نشر البغضاء، الكراهية، إهانة كرامة الإنسان، إلى هتك أعراض الناس. لذلك جاءت الآيات تأمر بأن الإنسان المسلم يجب عليه أن يترك هذا الأمور حتى يحافظ على كرامة الإنسان التي حفظها الله عز وجل له وحفظها هذا الدين. وجاءت تبين شناعة هذه الأفعال. بعد ذلك ختمت الآيات: يا أيها الذين آمنوا إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. جاءت هذه الآيات بماذا ختمت؟ ختمت بقاعدة أساسية في التعامل مع الناس، وأن أساس التفاضل هو التقوى ومخافة الله عز وجل. وجاءت هذه الآية تؤكد أنه إحنا كناس كلنا أصلنا آدم وحواء، فلماذا التفاخر؟ أصلنا واحد، لماذا التفاخر؟ الله عز وجل عندما جعل منا شعوب وقبائل الهدف التعارف، حتى إحنا نتعرف على عادات وتقاليد حضارات الأمم المختلفة، وأن كل إنسان يستفيد منها، وليس من أجل التفاخر ولا من أجل الاستهزاء ولا السخرية بالآخرين. فكلنا لآدم وآدم من تراب، والأصل الذي يكون عليه التفاضل بين الناس هو التقوى. بعد ذلك نيجي له أهم القيم المستفادة من الآيات: أنه أنا كإنسان أحرص على احترام كرامة الآخرين فلا أعتدي عليهم، لا أتفاخر على أحد بأي شيء، أحرص على المحبة والألفة بين الناس، وإذا أخطأت بحق غيري أعتذر إليه وأطلب إليه المسامحة. هذا فيما يتعلق بدرسنا. أي سؤال أنا جاهز، ويعطيكم العافية.